اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اخواتاتي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم معايا في هذا الفيديو. كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله وانتم كتشاهدوه. اليوم بغيت نحضر معكم طاجيني المتواضع. فهاد الطاجين حضرته بلا بصله بلا مطيشه، لانهم غاليين بزاف، الطماطم غالية، البصل غالي، فالبصله تقريبا تدير شي 11 درهم ولا 15 درهم. الطماطم كما كتعرفوا حتى هي غالية، حنا في مدينتنا ولا في مدينتي كدير 10 دراهم، فالبطاطس كدير 11 درهم. فاللهم ارفع عنا هذا الغلاء يا رب، اللهم ارفع عنا هذا الغلاء، اللهم امين، اللهم لك الحمد ولك الشكر، الحمد لله على كل حال. المهم درت الطويجين ديالي كما كتشوفوا، شوية ديال الابزار، شوية ديال سكينجبير، شوية ديال الخرقوم، شوية ديال الثوم، شوية ديال الطماطم المصبره ولا المركزة، وزويته، وهادشي اللي كاين. ودرت هاد الخضر اللي كتشوفوا معايا، هاد البازيلا هي اللي لقيتها كدير 8 ديال الدراهم، فخديت منها كيلو ودرت الطويجين ديالي. كنتمنى الى الاعجاب ديالكم ان شاء الله، والحمد لله على كل حال، اللهم لك الحمد ولك الشكر. والله يجازيكم بخير اخواتاتي، ما تنساونيش من ال like في هذا الفيديو، وتخليوا لي تعليق دعموني، الله يجازيكم بخير. طبعا هذا فضل منكم وليس امر، جزاكم الله خير. وكما كتشوفوا معايا حضرت الطويجين ديالي، جا معلك جا خاتر، يعني خليته حتى تشحر مزيان، والحمد لله كما قلت لكم، اللهم لك الحمد ولك الشكر. والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله، مع السلامة.